اليوم اربعاء وراح يكون غدانا ملكي يم مطعم جنات عدن. علاوه على هذا الازدحام وين راح نلقى مكان؟ بلكي الله يحضرون لنا جلسه حلوة نقعد بيها. عادي يستحقون الانتظار لان اكلهم كلش طيب. واخيرا الله بالخير خويا. الله بالخير والعافية حبيبي. مطعم جنات عدن من المطاعم المميزة اللي ما يفشلن، يعني اذا جاء خطه حصرا تجي جنات عدن ما شاء الله، وهذا دليل للنجاح. ما شاء الله وصل طلبنا، شوف الطبقيه والسمك ما شاء الله. اذا ما تنزل لك السمكة شقرة ولونها ذهبي لا تقبل بيها. هذا المطعم تحس قاعد ببيت جدك ايام جيل الطيبين. نشيل الخبز الحار، علاوي يحب المطبق وانا احب المشوي، بس لازم تعطيني واعطيك. اكيد متفقين حبيبي. شوف البصل الاخضر واللبن العرب والخضره، شنو المالعك ما تجي تزور هذا المطعم؟ قبل ما نبلش لازم ناكل مقبلاتهم. بسم الله. علاوي اعطينا مجال شوي، استونا بدينا. يلا ما اقدر اموت على المطبق مالتهم. عمي حقك للامانة اكلهم كلش طيب. اذا سالتوني على سعر هاي الصينية ب 14,000 دينار، بيها 4 قطع سمك وينزل لك بيها البصل الاخضر والطماطه والليمون. شوف الطبقيه شلون سووها، استفتح نفسك. يا سلام، هاي السمكة ترفه، عاشت ايديكم على درجه الاستواء والطعم. ويا هذا دول اللي بيه فقر دم. مو بس فقر دم عبد الله، الاكتئاب وجع البطن، الام الراس، كلها يعالج لك اياها. هاي السمكة وزن 2.5 كيلو، تنزل لك مثل هذا الترتيب ب 30,000 دينار، واكيد نختمها باللبن العرب. هذا التمر يذكرك بالسفره الرمضانية. ما ضل شيء على رمضان. للامانة المكان كلش راقي واكيد موفرين خدمة التوصيل، هذه ارقام التوصيل وتعال ادليكم العنوان. اليوم كنا يم مطعم جنات عدن، عنوانهم كربلاء، خدمي حي الحسين، مجاور جسر الامام علي بهذا المكان. وهسه لا تنسون ال like واشتراك، تحياتي لكم.